بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فهذا الدرس الأول في شرح العلل الصغرى للإمام الترمذي رحمه الله تعالى. فنبتدئ في درسنا بحديث سفيان بن عيينة رحمه الله تعالى عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى لعبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم أو يرحمكم من في السماء. هذا حديث رواه الإمام أحمد في مسنده، والإمام الترمذي في الجامع وصححه، ورواه أبو داود في سننه، وابن أبي شيبة في المصنف، والحميدي في مسنده، والبيهقي في السنن الكبرى وآخرون، وقد صححه الحاكم والعراقي والذهبي وآخرون، وهو حديث مسلسل بالأولية إلى سفيان بن عيينة. ونبتدئ الآن بدرس كتاب العلل. أفرد الإمام الترمذي رحمه الله تعالى في آخر كتابه الجامع كتاب العلل، وقد جاء بعد كتاب المناقب، وهو ما يسمى العلل الصغرى. وهناك كتاب آخر للإمام الترمذي، وهو كتاب العلل الترمذي الكبير، أو كتاب العلل الكبير للإمام الترمذي. وأما هذا الكتاب وهو العلل الصغرى للإمام الترمذي فهو الذي بين أيدينا، وهو جزء من كتاب الجامع أو من سنن الإمام الترمذي. فأما تعريف العلة، فتعريف العلة في اللغة كما ذكر الجرجاني: العلة لغة عبارة عن معنى يحل بالمحل فيتغير به حال المحل بلا اختيار، ومنه يسمى المرض علة، لأنه بحلول المرض يتغير حال الشخص من القوة إلى الضعف. وأما في اصطلاح أهل الحديث فالعلة هي سبب غامض يقدح في صحة الحديث، فالحديث في ظاهره يكون مستجمعا لبقية شروط الصحة، غير أنه يوجد سببا خفي لا يدركه إلا أكابر العلماء يمنع من الحكم عليه بالصحة. قال الإمام الحاكم رحمه الله تعالى: النوع 27 معرفة علل الحديث. قال: هذا النوع منه معرفة علل الحديث، وهو علم برأسه غير الصحيح والسقيم والجرح والتعديل. معنى ذلك أن الإمام الحاكم رحمه الله تعالى جعل معرفة علم الحديث أو معرفة علل الحديث هو علم منفرد لا يتدخل في الصحة والسقم أو الجرح والتعديل. وقال الإمام الحاكم: إنما يعلل الحديث من أوجه ليس للجرح فيه مدخل، فإن حديث المجروح ساقط واهي. وعلة الحديث يكثر في أحاديث الثقات أن يحدثوا بحديث له علة فيخفى عليهم
فيصير الحديث معلولا. والحجة فيه عندنا هو الحفظ والفهم والمعرفة لا غير. معنى ذلك أن الحاكم رحمه الله تعالى ذكر علل الحديث، قال إنما يذكر علل الحديث عند الثقات ولا يكون عند المجروحين أو الضعفاء. قال عبد الرحمن بن مهدي رحمه الله تعالى: معرفة الحديث هي إلهام، فلو قلت للعالم يعلل الحديث من أين قلت هذا لم يكن له حجة. لذلك قال عبد الرحمن ابن مهدي: لأن أعرف علة حديث وهو عندي أحب إلي من أكتب 20 حديثا ليس عندي. وقال محمد بن صالح الكليني قال: سمعت أبا زرعة وقال له رجل: ما الحجة في تعليلكم الحديث؟ قال: الحجة أن تسألني عن حديث له علة فأذكر علته، ثم تقصد بنواره يعني محمد بن مسلم وتسأله عنه، ولا تخبره بأنك قد سألتني عنه، فيذكر علته، ثم تقصد أبا حاتم فيعلله، ثم تميز كلام كل منا على ذلك الحديث، فإن وجدت الكلمة متفقة فاعلم حقيقة هذا العلم. قال: ففعل الرجل فاتفقت كلمتهم عليه، فقال: أشهد أن هذا العلم إلهام. انظر، فأبا زرعة احتج بحقيقة علم علل الحديث أن يتفق الحفاظ وهو أبا زرعة وأبا حاتم وابن واره بتعليلهم للحديث وألا يذكروا حجة في تعليلهم بأن يقولوا هذا الحديث معلل أو هذا الحديث فيه علة. وقد ذكر العلماء أن هناك تقاسيم للعلة، فمنها ما يكون قادحة كإسقاط الضعيف بين ثقتين، ومنها غير قادحة كإبدال ثقة بدل ثقة. وقد توسع العلماء في هذا العلم وقد صنف فيه مؤلفات، فقد ألف الإمام أحمد في العلل، كما ألف كتاب العلل ومعرفة الرجال، وكذلك ألف ابن المديني في العلل، وألف ابن أبي حاتم، وألف الإمام الترمذي في هذا الكتاب الذي ندرسه، وفي كتاب آخر اسمه علل الترمذي الكبير، وكذلك ألف الإمام الدارقطني في العلل، وألف أبي زرعة فسماه الفوائد المعللة، وألف ابن الجوزي العلل المتناهية، وكذلك ألف كثير من العلماء في هذا الكتاب. وربما ذكر العلماء علل الحديث في الكتب المصنفة، كما أن الإمام الترمذي رحمه الله تعالى ربما يذكر في جامعه بعد الحديث عللا للحديث، وكذلك أبي داود وغيره من العلماء. وكما يذكر بعض علماء الحديث علل الحديث في كتب السير وغير ذلك، أو في كتب التاريخ ومعرفة السير. وقد ذكر الإمام الترمذي في هذا الكتاب قال: باب في هذا الكتاب ذكر الإمام الترمذي بداية كتاب العلل بعد أن انتهى من
الأبواب المتقدمة التي جاءت في سنن الترمذي، فقال: باب العلل. باب. قال أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى: وقد روى الإمام ابن حجر رحمه الله تعالى هذا الكتاب وهو كتاب الترمذي مع سنن الترمذي أو جامع الترمذي بروايته عن أبي حفص عمر بن الحسن المراغي المعروف بابن أميلة قال: أخبرنا الفخر علي بن أحمد بن عبد الواحد بن البخاري قال: أخبرنا عمر بن محمد بن معمر بن طبرز البغدادي قال: أخبرنا الكروخي وهو راوي السنن قال: أخبرنا القاضي أبو عامر الأزدي والشيخ أبو بكر الغورجي وأبو المظفر الدهان قالوا جميعا: أخبرنا أبو محمد الجراحي أخبرنا أبو العباس المحبوبي أخبرنا أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى. وقال الإمام الترمذي: جميع ما في هذا الكتاب من الحديث فهو معمول به وقد أخذ به بعض أهل العلم ما خلا حديثين. نعم. ففي بداية هذا الكتاب ذكر الإمام الترمذي أن كتاب الجامع الترمذي للإمام الترمذي، كتاب الجامع هذا كله معمول به يقصد به الأحاديث الأحكام. قال: فهو معمول به وقد أخذ به بعض أهل العلم من العلماء المتقدمين الذين ينص عليهم في كتابه، وسنذكر بعضهم فيما بعد. قال: ما خلا حديثين. فهذه الحديثين الذي ذكرهما الإمام الترمذي رحمه الله تعالى هي الأحاديث التي لم يعمل بها كما ذكر الإمام الترمذي. فهذه الحديثين قال: حديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم جمع بين الظهر والعصر بالمدينة والمغرب والعشاء من غير خوف ولا سفر ولا مطر. قال: والحديث الآخر الذي ذكره الترمذي قال: حديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا شرب الخمر فاجلدوه فإن عاد في الرابعة فاقتلوه. هذين الحديثين الذي ذكرهما الإمام الترمذي وهو من أحاديث الأحكام ذكر على أنهما لم يعمل به عند أهل العلم. هذا كلام الإمام الترمذي رحمه الله تعالى، وهي أول مسألة ذكرها في كتاب العلل. ففي حديث ابن عباس رضي الله عنه، هذا الحديث ذكره الإمام الترمذي رحمه الله تعالى قال: حدثنا هناد حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن حبيب بن أبي ثابت عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء بالمدينة من غير خوف ولا مطر. قال: فقيل لابن عباس: ما أراد بذلك؟ قال: أراد ألا يحرج أمته. قال الترمذي: وفي هذا الباب وفي الباب عن أبي هريرة. قال أبو عيسى: حديث ابن عباس قد روي عنه غير وجه،
ورواه جابر بن زيد وسعيد بن جبير وعبد الله بن شقيق. وقد روى عن ابن عباس رضي الله عنه غير هذا. نعم، قد ذكر الإمام مسلم رحمه الله تعالى رواية أبي هريرة التي أشار إليها الإمام الترمذي رحمه الله تعالى، فقال عن عبد الله بن شقيق قال: خطبنا ابن عباس يوما بعد صلاة العصر حتى غربت الشمس وبدت النجوم وجعل الناس يقولون الصلاة الصلاة. قال: فجاء رجل من بني تميم لا يفتر ولا ينثني يقول الصلاة الصلاة. فقال ابن عباس: أتعلمني بالسنة؟ لا أم لك. ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم قد جمع بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء. قال عبد الله بن شقيق: فحاك في صدري من ذلك شيء، فأتيت أبا هريرة سألته فصدق مقالته. نعم، فهذه رواية أبي هريرة رضي الله عنه مذكورة في صحيح مسلم. ولهذا الحديث عدة روايات، فمنها ما جاء عن جابر أن ابن عباس جمع بين الظهر والعصر من شغل، وزعم ابن عباس أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة الظهر والعصر جميعا. هذا الحديث من مسند الإمام أبي داود الطيالسي. وأما عند ابن أبي شيبة فقد جاء في رواية جابر بن زيد الذي أشار إليها الإمام الترمذي قال عن ابن عباس قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم 8 جميعا و7 جميعا. قال عمرو: قلت يا أبا الشعثاء. أبا الشعثاء هو جابر بن زيد. قال: قلت يا أبا الشعثاء أظنه أخر الظهر وعجل العصر. معنى ذلك قصده أنه جمع بينهم صوري، وأخر المغرب وعجل العشاء، أي جمع بينهم جمع صوري، يعني في آخر وقت المغرب صلى المغرب، وفي بداية العشاء صلى العشاء، وفي آخر وقت صلاة الظهر صلى الظهر، وفي بداية صلاة العصر صلى العصر. قال أبو الشعثاء: وأنا أظن ذلك. معنى ذلك أن أبا الشعثاء وعمر كان رأيهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلىهما جمعا صوريا. وقد جاء عن ابن عباس رضي الله عنه رواية أخرى عند الإمام الترمذي رحمه الله تعالى، وهي عكس هذه الرواية. فقد جاء عن حنش عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من جمع الصلاتين من غير عذر فقد أتى بابا من أبواب الكبائر. قال أبو عيسى: وحنش هذا أبو علي الرحبي، وهو حسين بن قيس، وهو ضعيف عند أهل الحديث، وضعفه أحمد وغيره. ولكن قد ذكر الإمام الترمذي رحمه الله تعالى أن العمل على حديث حنش وإن كان ضعيفا. قال: والعمل على هذا عند أهل العلم ألا يجمع بين الصلاتين إلا في السفر أو بعرفة. ورخص بعض أهل العلم من التابعين في الجمع بين الصلاتين للمريض، وبه يقول أحمد وإسحاق. وقال بعض أهل العلم بجمع بين الصلاتين، قال بعض أهل العلم يجوز الجمع بين الصلاتين في المطر بسبب حديث ابن عباس. وبه يقول الإمام الشافعي وأحمد وإسحاق
ولم يرى الشافعي للمريض أن يجمع بين الصلاتين. هذا ما نقله الإمام الترمذي رحمه الله تعالى. وقد جاءت عدة أوجه للعلماء في بيان حكم العمل بحديث ابن عباس. من الأوجه أن هذا الجمع جمع صوري كما بينه أبو الشعثاء. وأما الوجه الآخر فإنه منسوخ بإجماع أهل العلم، لأن الإمام الترمذي أثبت الإجماع بأن أهل العلم لم يعملوا بهذا الحديث. وقد ذكر أهل العلم أن الإجماع لا بد له أن يكون له دليلا، لأن الإجماع بمفرده لا ينسخ الحديث. وكذلك من الأوجه ذكر الإمام أحمد أن هذا الحديث معارض لأحاديث المواقيت في الصلاة. ومن الأوجه في هذا الحديث أن هذا الحديث حديث ابن عباس معارض بحديث حنش، وحديث حنش كما ذكرنا أنه ذكره الإمام الترمذي وهو ضعيف، إلا أن الحاكم صححه وقد اعترض عليه. ووجه آخر في توجيه حديث ابن عباس أنه جمع للمطر، أن النبي صلى الله عليه وسلم جمع من غير سفر، أنه جمع للمطر. وقد اعترض عليه برواية أخرى بأن النبي صلى الله عليه وسلم جمع من غير عذر ومن غير سفر ولا مطر. وقد ذكر بعضهم أنه جمع للمرض فرخص فيه طائفة، ومنهم عطاء والنخعي والليث وأحمد وإسحاق. وحمله بعضهم على جواز الصلاة للشغل، كما جاء ذلك عن حماد قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر قال أن ابن عمر استصرخ على صفية زوجته وهو بمكة، فسار حتى غربت الشمس وبدت النجوم، فقال إن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا عجل به أمر في سفر جمع بين هاتين الصلاتين، فسار حتى غاب الشفق فنزل فجمع بينهما. وكذلك جاء من رواية مكحول عن نافع أنه رأى ابن عمر فعل ذلك مرة أو مرتين. معنى ذلك أنه من الأوجه أنه يجمع في حالة العذر كما جمع ابن عمر. ومن الأوجه الأخرى في هذا الحديث أنه يجوز الجمع من غير عذر، وهو قول ابن عباس وابن سيرين وأشهب من أصحاب مالك. هذا خلاصة القول في حديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم جمع بين الظهر والعصر بالمدينة والمغرب والعشاء من غير خوف ولا سفر ولا مطر. فكما ذكرنا أن ابن سيرين وابن عباس عمل بهذا الحديث، وهو قول لأشهب من المالكية. معنى ذلك أنه لا يسلم للإمام الترمذي عندما قال أنه لم يعمل بهذا الحديث أحد من العلماء. أما الحديث الآخر فهو حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه الإمام الترمذي قال حدثنا أبو كريب حدثنا أبو بكر بن عياش عن عاصم بن بهذلة عن أبي صالح عن معاوية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
من شرب الخمر فاجلدوه، فإن عاد في الرابعة فاقتلوه. قال الإمام الترمذي: وفي هذا الباب عن أبي هريرة وغيره منهم الشريد وشرحبيل بن أوس وجرير وأبي الرمد البلوي وعبد الله بن عمرو. نعم، فهذه الأحاديث ذكرت في المصنفات، منها سنن الإمام أبي داود، ذكر حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: إذا سكر فاجلدوه، ثم إن سكر فاجلدوه، ثم إن سكر فاجلدوه، فإن عاد الرابعة فاقتلوه. وجاء من حديث أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا شرب الخمر فاجلدوه، فإن عاد الرابعة فاقتلوه. قال أبو داود: وهذا حديث سهيل بن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن شربوا الرابعة فاقتلوهم. وكذا حديث ابن أبي نعم عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم. وكذا حديث عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم والشريد عن النبي صلى الله عليه وسلم. وفي حديث الجدل عن معاوية عن النبي صلى الله عليه وسلم: فإن عاد في الثالثة أو الرابعة فاقتلوه. نعم، وهذه الأحاديث قد جاءت في السنن وغيرها. وجاء من حديث أبي صالح الحراني: حدثنا ابن لهيعة أن أبا سليمان مولى أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبره أن أبا الرمداء البلوي أخبره أن رجلا منهم شرب الخمر، فأتوا به النبي صلى الله عليه وسلم فضرب، ثم شرب الثانية فأتوا به فضربه، فلا أدري قال في الثالثة أو الرابعة أمر به، فجعل على العجل فضربت عنقه. وأما هذا الحديث ففيه أبا سليمان قال عنه القطان مجهول. نعم، قال أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى: حديث معاوية هكذا رواه الثوري أيضا عن عاصم عن أبي صالح عن معاوية عن النبي صلى الله عليه وسلم. وروى ابن جريج ومعمر عن سهيل بن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سمعت محمدا وهو البخاري يقول حديث أبي صالح عن معاوية عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا أصح من حديث أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما كان هذا في أول الأمر ثم نسخ بعد هكذا. نعم، فذكر الإمام البخاري رحمه الله تعالى أن هذا الحديث منسوخ. نعم، أن هذا الحديث منسوخ لا يعمل به، لأنه قد نسخ، لأنهم كانوا يأتون بالذين يشربون الخمر فيجلدوهم بعد ذلك ولا يضربوا أعناقهم. إلى هنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.